السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. كنتمنى الفيديو اليوم يعجبكم. Please دعموني بال share وال like و subscribe وشاركوا الفيديو مع صحاباتكم. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ ان شاء الله تكون بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي ندير معكم مريقه مدغمره في الترموميكس. هنا خديت بصله وجوج فصوص ديال الثومه، غادي نشلضهم على انا درت مازال 5 ثواني، زدت مازال السرعه، درت السرعة قولي 7، 5، 7، على حسب البنات كي بغيتوها. كاين اللي كتبغيها مطحونه بزاف كديري 7، كاين اللي كتبغيها مشلضه بحال هكا كديري 6، 5، فهمتي؟ على حسابها نتوما. انا راه هكاك باقا عندي شوية كبير، ولكن انا عجبتني هكاك حيت غادي تذوب البصله البيضاء دغيا كتذوب. صافي، ملي طحنتهم بحال هكا شلطتهم، صافي كتنزلي جناب باش تقدري باش كلشي يتخلط. من ديري المقادير الباقيه، شفتوا؟ كتنزلوا الجناب باش ما تحرقش لكم. هنا غادي نزيد البنات، غادي نزيد هنا الدجاج ديالي. انا عندي الدجاج مقطع طريفات، اللي بغات دير طريفات انا واللي بغات دير دجاجه كامله، على حساب كلشي كيمشي. يعني كيطيب في هاد الترموميكس، راه الترموميكس خطير. المهم هنا خديت الدجاج ديالي مغسول. المهم انتم عارفين الدجاج كيتغسل بالحامض والخل وهذا والملحه. المهم انا غادي نزيد هنا العطريه، غادي نديرها البنات. انا عندي المعلقة صغيره، يعني اصغر معلقه كندير بها ربع معلقه ممسوحة ديال السكنجبير، معلقه ممسوحه. غادي نزيد معلقه ممسوحة حتى هي ديال الخرقوم البلدي، وغادي نزيد شوية د الابزار. انا البنات ما كنكثرش الابزار في الماكلة ديالي نهائيا، كندير غير هكاك رويس المعلقة وراه ما كدرتهاش كامله. شفتوا؟ كندير الابزار. هنا غادي ندير شوية ديال غادي ندير مليحه. غديروا البنات غير راس المعلقة حيت غادي نديروا الحامض وغنديروا الزيتون. ديروا غير شوية د الملحة بالذوق، الملحة كتكون على حسب الذوق، يعني كتقدري تزيديها حتى في الاخر. هنا غادي ندير واحد طريطيقه ديال زعفران حر. المهم حكوه، كاين اللي كديروا في الاخر، كاين اللي كديروا. المهم انا غادي كنديروا هاد الوقيته باش كيطيب معاه، باش كيدخل وكيعطي البنه للطياب. عاوتاني هنا اللي بغات دير القرفه ديرها، انا ما درتهاش حيت انا ما بغيتوش يكون حلو، بغيتو يكون فيه الملوحه. صافي، هنا غندير الربيع. انا الربيع هو البنات كنطحنو في الترموميكس وكنجمدو بحال هكا، كيجيني ساهل. صافي، كديروا الربيع حتى هو، اللي عنده ال fraîche ديرو. هنا درت نص حامضه، راه نص حامضه قلت لكم البنات اللي درت مصيره، خلطتها معاهم. صافي، دابا غندير الزيت حتى هي. المهم اللي البنات اللي كيتاكلوا السمن دير السمن، كاين اللي كيعجبها السمن دير فيه السمن، انا ما كيعجبنيش. المهم هنا غادي ندير ليها البنات 5 دقائق، 5 دقائق تشحر هذه، غير يتشحر 5 دقائق. غادي ندير فاروما وغادي ندير sens inverse المعلقه. المهم ديما في الطياب البنات ما تنساوش داك sens inverse، OK؟ لا تمشيو طحنوا كلشي دي يولي عندكم عظام. انا قربت لكم باش تشوفوا. درت 5 دقائق فاروما ودرت sens inverse المعلقه، كدوري غير دقيقة وحده. صافي، هنا ملي كيوجد البنات، ها هو وجد، يعني راه تبارك الله راه تشحر، باش تقولوا ها قصتو سخون. ها نتوما شفتوا راه كله دخلاتو ديك العطريه، تبارك الله ما شاء الله، زعما شرب ديك العطريه بديك التشحار. هنا صافي غادي نزيد ليها البنات الماء. غادي شتي من بعد ما تشحر غنزل غير دوك الجناب باش ما يتحرقوش ليا حتى هما، يعني حيت هو بحال كيطوش، فهمتي؟ بحال كيطلع داكشي الفوق، راكم عارفين مع الدخان والبخور، البخار كيطلع داكشي. صافي، هنا غنهبط ليه الجناب باش كلشي يطيب دقه واحده، وغادي نزيد ليها البنات جوج فقط ديال ال gobelets ديال الماء. راه تقدري ديري غير واحد، ولكن على حساب، انا درت جوج باش ما يلصقليش بزاف ويطيب ليا الدجاج على المهل ديالو. جوج فقط gobelets اللي درت على هذاك الكمية الدجاج اللي عندي فقط. يعني عبروا، ديما عبروا بال gobelet، الدجاج ما كيبغيش الماء بزاف، يعني هذاك الماء كافي انكم ديروا، ماشي ديري كاس، هذاك راه كاب، هذاك ال gobelet كيهز كاب، يعني هذاك راه كافي. صافي، هنا غادي ندير ليه 30 دقيقة بالضبط، ما غنفوتها ما غنزيدها. 30 دقيقة اللي غادي ندير ليه. نتوما عارفين الدجاج راه غيطيب لك حتى في 20 minutes، surtout الا كانوا الطراف صغيورين راه غيطيب لك حتى في 20 دقيقه. المهم درت عاوتاني فاروما ودرت sens inverse. المهم عقلو، الدجاج ديما في 30 دقيقة فاروما. انا درت، كاين اللي كدير 120، انا بغيت فاروما باش نيت منها كيشرب ليا الماء، منها كيطيب وكيشرب الماء، فهمتي؟ باش ما يبقاش ليا مية. صافي، كندير sens inverse باش يبقى ديما ديما محميه. هانتوما البنات ما شاء الله جا غزال ومدغمر، ديك الدغميره غتاكلها بالمعلقه، وحق الله العظيم جا غزال غزال غزال، ما شهيتكم البنات. كنتمنى تجربوا الوصفة لانه فعلا يستاهل انكم تجربوه. راه سخون، شفتوا الدجاج طايب. هنا في الفيديو ما كان عند كيسحب لي كنصور ساعة التليفون طفاليه. زدت ليها البنات حنيفينه الزيتون، كتزيديها مع في ديك حتى كيقرب ديك، كتبقى ديك 5 دقائق الاخرى كتلوحي في واحد الحفينه الزيتون باش كياخذ ديك المذاق. هانتوما هنا البنات هو نحطوا، وعاوتاني اللي بغات الدجاج تحيد الدجاج حتى تحمروا في الفران وتحطوا ديك الساعة. انايا هكا اصلا شوفوا راه تقريبا جا محمر حيت شارب الماء، ما بقاش فيه ديك الماء سميتو. شوفوا البنات الدغميره تبارك الله ما شاء الله، الدغميره ديالو كتجي غزاله، كتجي غزاله. شفتوها يعني راه 30 دقيقة كافيه، ما تنقصك، زعما ما تزيدي ليها ما تنقصي ليها. انا هانتوما شحال درت تقريبا 2 رجيلات، تقريبا نص دجاجه. يعني راه تبارك الله ما شاء الله راه جا غزال. شوفوا الدغميره صافي، حطيه وكلوا بالصحة والراحة، كيجي غزال. كنتمنى تجربوا الوصفة مع صحاباتكم البنات، ديروها يعني هذه في الدقائق الاخيرة غديريها دغيا. كنتمنى تجربوا الوصفة البنات مع صحاباتكم وتبارطاجيها، وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.